هي الدنيا كرهاني ليه ياما؟ وانا وحش. انت سيد الناس، طيب وحنين ومفيش راجل زيك. امال بتعمل معايا كده ليه؟ يا ولدي ربنا بيدي البرد على كد الغطا، برد على كد الغطا. كله عشان خاطر ارض الجامع الكبير والصغير قبل الكبير. قول كل واحد في بلدنا ليه تقدير، وكله عشان الخيال احمد صابر، والفرعون محمد مصطفى، والامبراطور اسلام كبده، والسلطان شيبه، والكينج حماده المصري، والملك سيد شعبان، وسلطان الغرام مجد المصري. كله عشان التوامان عبده شوكولاته، والبرنس عبده شلامي. كله عشان خاطر البرنس عمرو بدر والبرنس طلعت. انا بقول خبر هام لكل المصريين، حكاية راجل كبير ما عملش في حياته الا الخير، وواعي ناس مع شوية نصابين مفيش في قلوبهم يا حمادة يا مصري اي ضمير. خدوا من قدام عينيه مراته الغلبانة المسكينة، وحطوا على رقبتها يا ناس سكينة، وقالوا للراجل بأعلى صوتهم لا تمضينا على اللي حيلتك واللي معاك، لا مراتك وعيالك هيقونوا على القبر وراه. طار الراجل للقاضي يحكي له حكايته، قال له القاضي احكي بس يا ريت بسرعة. حكى الغلبان على كل اللي حصل له، وبدل ما كان داخل مظلوم طلع يا ناس ظالم. اصل الغلبان في بلدنا بيبقى يا ناس مجنون، وهي كلمة يا مصري هقولها، لا تعيش ظالم لا تعيش مظلوم. اصل القانون يا ناس في بلدنا ما بيحميش المغفلين، لكن كلمة وانا بكرهها لانه ما بيحميش الطيبين. حكاية الغلبان كده خلصت، واحكي حكاية تانية جديدة عن شاب يا ناس تعبان في حياته، كل ما يشقى ويجيب جنيه الناس قاسين عليه. طار طول عمره بيشقى عشان يجيب الفلوس، والناس مش سايبينه في حاله، مناشير عليه ما بيرحموش. الشاب كل ما يشقى ويجيب جنيه الناس كل مدى بتقسى عليه، كل واحد ماشي بيسأل جاب الفلوس دي يا صاحبي منين، ومحدش كده سايبه في حاله ولا حد واقف جنبيه. اصل كان غلبان وفقير وتعذب في دنيته كتير، فلما ربنا اداه محدش واقف جنبيه. اصل الناس دلوقتي وحوش، اذا كان معاه او كان محوش. كل الناس دلوقتي مات في قلوبها الضمير، مش هممهم انه شاب غلبان وشاب الفلوس اللي معاه. اتهموا بالمشي البطال، والشاب كان في فلوسه شقيان، كان بيسمع ولا يتكلم، وسايب شكوته لربنا ومسلم. اصل الواحد اللي عالم بحاله ربنا اللي خلقه ومسلم.
الخلق بيت عاملة زي الديابة، ما حدش قلبه وناس على حد، كله ماشي بيسأل نفسه لما يعد عليا الحد. انا اشيل لي هم غيري، ما كفاية ناس عليا هم. ده انا صاحبت الناس كتير وعطيت اكتر ما خدت، كل الناس بتموت في قلوبها الضمير، ولا حدش بينفع حد. الشاب تعب من كلام الناس اللي بيجرح فيه بدون احساس، وفكر يصارح الناس بشقاه، اتبرع باللي حلته واللي معاه للايتام الغلابة، وقال خلاص هنسى الدنيا طالما الناس مش عايزاني كويس ومش عايزاني احسن من حد. انا نفسي اعيش زيهم، مش اكون احسن من حد. انا هتبرع باللي حلته واللي ورايا وارجع اعيش من تاني غلبان. فكر ان كده الناس خلاص هتسيبه يعيش في حاله وهتبعد بعيد عنه. الناس فكرت ان كلامها هو ده اللي صح ضميره، ما خلاص الناس كلامها خلاص، فكرت ان كلامها هو اللي صح ضميره. الشاب مات يا ناس بالحسرة، والناس قال ايه زعلت عليه، وقالوا يا سامحنا يا رب ظلمناه. بس انا كلمة يا ناس وهقولها، ياللي ما بكتش على حالي وانا عايش، بكاك عليا وانا ميت ما يلزمنيش، وسيبني للي خلاني يحاسبني. وحتى في سيرتي في الحلوة يا ريت يبقى مفيش، يا ريت يبقى مفيش، يا ريت يبقى مفيش.